مرحبا بكم احبابي، ان شاء الله تكونوا بخير. ما تقدوش تصوروا ساعاتي بهاد اللقاءات اللي تجمعنا كل يوم، وكأنني راني ضيفة في بيت كل وحدة فيكم، وكأنه كل وحدة فيكم راها ضيفة عندي هنا في هذا المطبخ البسيط، مطبخ شهرزاد. مطبخ اللي ندردشوا فيه ونحكيو عليه ونحكيو فيه على صوالح وعلى حكايات وعلى وصفات وعلى مقادير رانا قدامنا. كيما نقول سي جوست ان بريتكست، يعني سبه باش نحكيو فيها. اليوم تاني رانا نتلاقاو باش نحكيو على وصفات جديده. الوصفه الاولى حبيتها وهديتها للجزائر والجزائريين في الجزائر وفي كل العالم. هي مقبله بسيطه بواحد لا سبيسياليتي، واحد الخاصيه نحبها بزاف بالحمص. بصح علاش قلت لكم نهديها للجزائر والجزائريين؟ عطيتها الوان، هي الوان الجزائر، ابيض ولا يقرب الابيض كلير، احمر ولا يقرب الاحمر واخضر. هديه مني يتذكرنا احلى علام لقلبنا، علام الجزائريين. مقبله راح اليوم تكون دي ميني تارتلات بحمص 3 الوان، هما الوان الجزائر. غادي تشوفوا بلي الوصفه بسيطه. الوصفه غادي تكون مرحلتين. المرحله الاولى غادي نديروا فيها هاد لي ميني تارتلات، نوري لكم راني محضره، بصح نوري لكم كيفاش غادي نحضرهم. وغادي نخدم بها الحمص الاول غادي يكون طبيعي ناتور، ومن بعد غادي نزيد له البيتخاف، غادي يكون حمص وبيتخاف، ومن بعد غادي يكون حمص بلافوكا، ويجوا عندي لي تارتلات و 3 كولور. على بركه الله نبديو. واش نحتاج ورقه الفيلو. اللي ما عندوش ورقه الفيلو ويحب ورقه البسطيله نجم يخدم فيها، ما كاش مشكل. انا عندي هاد لي مول اللي غادي ندير فيهم لي ميني تارتلات. خديت هاد الشكل، كيما تقدروا تاخذوا اي شكل على يعني لا سول كونديسيون، الشرط الوحيد انهم نفضل وننصحكم انهم يكونوا صغار. تو سكي بيتي سي مينيون. دونك انا ناخذهم صغار كيما هاك. ناخذ ورقه الفيلو، قلت لكم تنجموا تاخذوا ورقه البسطيله ما كاش مشكل. وناخذ زيت زيتون، لقيبه غادي ندهنوهم بزيت الزيتون ونديروهم بعد يطيبوا في الفرن. العمليه بسيطه. نجموا تخدموا هاد الميني تارتلات شويه من قبل باش تربحوا شويه وقت. غادي ناخذ هاد ورقه الفيلو وغادي نوريه. هي نقص، يعني نقص، ومن بعد جو في لاجوستي، من بعد نحرفو على حسابه. ناخذ المول نعبر عليه. ناخذ شحال من كوش؟ ضربه واحده 4 ولا 5 نتاع لي كوش، ونقص. يعني ناخذ كيما هاك، وناخذ وندير ان كاري. شو ندير كيما هاك، ومن بعد انا نظرف، ماشي مشكل. ناخذ كيما هاك، ونجيبهم على المول ونحطهم عليه. جو باديجون ان بو، نحط عليه زيت زيتون. فوالا. وهنا من بعد نقص الزياده. سيو ما تقصوش، يعني تخلوا شويه زايد باش يلا طاب. من بعد كي تكمل شويه يبقى لكم. هي ماشي شرط يكون جيومتريك، يعني جغرافي ودائره ولا معين قد حتى لو جاو مخنتش غادي تشوفوا بلي غادي يعني يجوا ايريغولي. معليش سي با غراف. دونك هنا درتهم كيما هاك، وانا نكمل يعني كاع هاد لي تارتلات نكملهم كيما هاك. قادرين حبيتو ما يتفخوكمش ديروا شويه بابي كويسون هنا، وديروا حبيبات حمص ولا حبيبات روز باش ما ينتفخوكمش، وديروهم يطيبوا 180 درجه مئويه. 180 درجه مئويه كي يحمروا لكم راهم واجدين. انا قلت لكم باش تربحوا شويه وقت، راني موجدتهم من قبل. هاهما لي فون اللي راني دايرتهم، يجوا مقرمشين، يجوا ظريفين، يجوا شابين. كيش غادي ندير؟ قلت لكم باش غادي نحشيهم. انا هنا غادي نحشيهم قلت لكم بحمص 3 الوان الجزائر. غادي نوريكم كيش نخدم الحمص. الحمص شنو نحتاجوا له؟ الحمص اللبناني ولا السوري نحتاجوا حمص، نحتاجوا طحينه، نحتاجوا جو سيترون كنا شفناه. يعني هذا غادي ندير له شويه تاني لي غوس داي
الثوم وغادي نكهه بالثوم ومن بعد ندير له زيت زيتون. ونحتاجو ان ميكسور، ان بون ميكسور اللي يطحن مليح. هذا الحمص راه طايب كنا شمخناه في الماء، بدلنا الماء وطيبناه في لاكوكوت حتى يطيب، يعني كي يولي فولي كرازي راه يذوب في الفم راه طايب. القشره تخلوها ولا ما تخلوهاش داكشي يرجع لكم. الا ما تحبوش بالقشره تنجموا تكلوا بالقشره بيان سور il va être plus onctueux. دونك غادي نطحنوا ندير شويه نطحن. انا نطحن باسكو غادي ندير حس بزاف، غادي نفهمكم ونخليها تطحن وانا نزيد وتشوفوني نزيد. غادي يبدي يطحن، انا نزيد وحده مرخ الاخرى، نزيد زيت زيتون، سيترون، ليمون، عصير ليمون، ونزيد طحينه. كل واحده انا البنه تاع الطحينه نحبها بزاف، كل واحده على حسب اللي بغا حتى تولي عندكم هذا الحمص يولي كريمي. ومن بعد نوريكم كيفاش نخلطوا له لا بيتراف والافوكا. بسم الله. بيان سور غادي نملحها شويه وندير له الكمون، غادي نتبلها بالكمون. هنا غادي نزيد لها شويه ثوم قبل ما نكمل نزيد لها السوائل. ونكمل نطحن ونزيد كما فهمتكم. نرقب عليه ملعقه هنا، بدا يولي كريمي. خلطه باش نجيب لي من تحت الفوق ونزيد نطحن. دونك هنا غادي نقلع كميه باش انا عندي هنا ديجا واحد طبيعي واجد. غادي نحضر اللي غادي يجيب لافوكا، يعني نقلع كميه نحضر تاع لافوكا نخلط معاه وبعد نقلعه ومن بعد ندير الكميه الثانيه باش نزيد معها البيطراف. لافوكا شويه افوكا عادي درنا له شويه سيترون، يعني حليناه قلنا له شويه سيترون وطحناه. البيطراف فيضناها قشرناها وطحناها، يعني حتى حاجه ما واعره. كميه وغادي نطحن مع هذه لافوكا.
جبن تاع الحمص بلافوكا جبن تاع شابه بزاف، حتى بالبيتخاف جبن تاع شابه. ونطحن، نعاود نرد دو اشواغ ونطحن. شوفوا لي ما احلى هاللون، ما احلى هذا اللون، اخضر مثل خضرة سهول الجزائر ما شاء الله. دروك نوجد الحمص بالبيتخاف. يجي فيه لون شباب وحتى الذوق يجي شباب. البيتخاف قلت لكم انا طيبتها على لافابور ماشي على لافابور غليتها في الماء وطحنتها، هذا ما كان. ودروك نمشي نطحن. اي فوالا تخلط حتى هاد اللون راه يهبل. دروك ما باقيش حاجه كبيره، نحط هذا هنا. غادي نجيب 3 تاع لي بوشادوي، راني موجدتهم. واحد ندير فيه الحمص الابيض، الحمص الناتوريل ناتور. واحد ندير فيه اللي فيه لافوكا، والاخر ندير فيه اللي زدنا له البيتخاف. فوالا الاول الثاني. وصفه سهله، انا قلت لكم هذه الفكره بصح نتوما ديروها اللي بغيتو. من نشوف باللي لا بريزونطاسيون كي من هاك بهاد الالوان يعني بماده بسيطه. هذا حمص زدنا له طحينه، زدنا له يعني الحمص، وصفه الحمص العادي. جوست الفكره اللي زدنا، واحد زدنا فيه لافوكا والاخر زدنا فيه زدنا فيه لا بيتخاف، تغير لنا شويه. والثالث ثاني موجداته دايره فيه لا بوشادوي معمره باللي فيه البيتخاف. دائما نبلع حنا باش ما يدفقليش الوقت اللي نعمر. وندير البيتخاف. فوالا ونعمر. ناخذ الاول فوالا ندي ونعمر. 1 2 3. ناخذ الثاني. هذا مدلنا فيه البيتخاف راه طالق روحه اكثر، يعني الي بلو ليكيد. ندير نتاع لا بيتخاف وندير نتاع لافوكا. شفتوني هاد الالوان شحال شابه. انا غادي دروك نقدمهم لكم وان شاء الله نستناكم راكو هنا.
نرفد شويه كفته. تمنيتكم راكم معايا. نرفد شويه كفته، ندير لها انا هنا شاني دايه الكفته تاع الدند. غادي ندير لها عندي لا كورجيت، القرعه الكابويه ولا القرعه اللي ربيتها، ربوها صغيره كيما هاك. عندي تاني زروديه ولا الكروطه الزروديه اللي تاني ربيتها. عندي لا شابلور الخبز المحمص المطحون. عندي بيضه، عندي الزعتر لوريغون، عندي البارميزان اختياري ممكن ما ديروش. وغادي نتبل بسال يعني ملح وفلفل اسود. خلاص هنا للكفته اش غادي ندير؟ غادي ندير شويه جزر، شويه جزر مبشور رقيق. غادي ندير شويه كورجيت قرعه كوسه كما يقولها حبابنا في المشرق العربي مبشوره. غادي ندير لا شابلور الخبز المحمص المطحون. غادي ندير لوريغون الزعتر لوريغون، ندير كميه معتبره نحبه. وغادي ندير بيضه. وهنا غادي ندير لها شويه ملح وندير لها شويه فلفل اسود ونخلط مليح. وهاد الكفته غادي تاني نديرها في بروشيت وغادي نطيبها في الفور. انا نقد هنا ديجا نبدي نطيب لي بروشيت اللي نديروهم بالجنجلان. وهنا نخلط يجو بنان بزاف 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 وفيهم الخضره، يعني حتى ولا ولادنا ما ياكلوش الخضره كيما هكا غادي ياكلوها. وهنا غادي نزيد شويه جبن البارميزان كيما قلت لكم اختياري سيعطيها بالنشابه. غادي ناخذ لي بروشيت يبدا يحمالي، ندير لي بروشيت تاوي هنا يطيبوا، نقص له باش يطيبوا على غرضهم. كما قلت لكم كاع هاد المراحل اللي نديرهم ننصحكم ديروهم من قبل. اللحم تاعكم النسخه كو ميور، غادي البنه تاعه تجي خير. ناخذ لو بلا اللي راه عندي هنا باش نحط فيه لي بروشيت اللي غادي ناخذ شويه لحم ونلفه. ما تخافوش، روحوا وانتوما تخدموا فيه. وهنا هذه من بعد نكملهم. هنا نجيب الفور راني محمياته 180 درجه مئويه. نجيب اون بلاك دو كويسون. الا حبيتو تشوشو هادو نحب انا نديرهم في الفور، نحب يعني نوع بين طهي الفور وطهي لابوال سوف كيما قلت لكم الا كنا في الصيف نطيب في الباربيكيو. ندير لي بروشيت نتاوعي كيما هاك، نحط تاني هادو في لا بلاك. وهادو غادي نحطهم يطيبوا في الفور يبانوا لكم كي طابوا، ما يرفدوش وقت بزاف، سورتو الا حرشوا عليهم من قبل ينجموا ياخذوا لكم من 15 حتى 25 دقيقه. انا نديرهم في الفور يطيبوا ونجي نوري لكم. فوالا هادو نديرهم يطيبوا. لي بروشيت هادو اللي عندي اللي راهم طابوا ديجا نص طياب. هنا غادي نجيب ان سالاديي، هذا راه كبير بزاف معليش، وندردر عليهم السيزام. حابه تجي فيهم بنه تاع هذاك السمسم والقرمشه تاع السمسم شنو كيزيد يطيب يجي بنين بزاف. نقص عليهم نكمل هنا. فوالا انا زيد نخليهم يكملوا طياب، من بعد نوريكم غادي نقدمهم بلي طوماط فريز. هذا البرغول تاعي ثاني راه قريب يطيب، غادي نقدمه مع هاد لي بروشيت اللي راني نطيب فيهم اللي راهم يطيبوا في الفور واللي راهم هنا
شوفوا هنا السمسم راه ديجا يطرطق وراني نشم ريحته. غادي نكمل الطياب تاع هذا الشيء، غادي نقدمهم في طبق تقديم وما تبعدوش، غادي يكون بين بزاف بزاف.